السلام عليكم. خطره واحد الشيباني يبيع سفنج، كل خطره يجي واحد الشير صغير: عمي صباح الخير، عندك 500 حبه تاع سفنج؟ يقول له: الله ينعل الشيطان ولدي، انا الا بعت 200 راني غاير، راني من الصباح ندمر. يعاود تاني deuxième jour، سماط عليه، قال: والله الا وجدتهم زينيتي. وجد له، قال له: عمي عندك 500 حبه تاع سفنج؟ قال له: واه كاينه ولدي. قال له: الا انت بعتهم نحسن حواجبي. خضرة واحد قصير شارك في حصة من سيربح المليون، دخلوه البلاطو، هو قصير والكرسي طويل عليه، عيا كيما يدير ما وصلش، demanda ال public عاونوه، رفدوه حطوه في الكرسي. قال له جورج: تشك يا وعدي. قال له: في البداية راح لك جوكر. خطرة واحد تاني شارك في من سيربح المليون، اي دخل بلاطو منا، جورج طرح ليك سؤال، قال له: اكمل ما يلي، البركة في رقم 1 خليل، رقم 2 قليل، رقم 3 سوق الليل، رقم 4 نهر النيل. قاعد راني 2000 ريال واعرة شوية، ما ريسكيش، كيما يدي عيا كيما يفكر ما صابش الحل تاعها. قال له: سيدي جورج انا ننسحب. قال له: علاه منا كمل. قال له: لا ننسحب. قال له: بيت نسحب اخر كلمه؟ قال له: واه ننسحب. قال له: déjà حنا في الجزائر كاين واحد المثل اللي يقول البركه في القليل، هي 2000 ريال بزاف عليه. خطره واحد اكرمكم الله ودر الحمار تاعو، يحوس عليه ما صابوش، بقات الغابه، قال نضرب دورات فوق، طلع الغابه صاب حمار الوحشي، قال له: غي تما وبعد بنت تروحك زعما دي الباك نتايا كافيا. خضرة واحد السيد عنده الغنم بزاف، جاه واحد الامام قال له: شوف خالي تصلي انت؟ قال له: لا. قال له: والله وتزين نيتك وتصلي غادي يولوا عندك double هذا قال له: ان شاء الله بربي ماذا بيا، الله يهدينا خويا. راح بدا يصلي، ما ولا شي راطي وقت غير يتوضى الامام هو راه شاعل l'ampli تاع الجامع، ايوا بدا يموتوا له الغنم بالواحد. يو شيدي الحياه اللي ني فيها، بقى لها خروف واحد ولا غير يدور داك الخروف ما هبله من راسه، قال له: تبلع داك الفم والله نجيبك بزوج ركعات. خطره واحد يسال واحد دراهم ما صاب كي يجيبها له، قاعدين يحكوا جماعه يحكوا دي وجيب الهضره، قال له: تعقلنا اللي كنا صغار بانو منك؟ قال له: انا اي انا عندي la mémoire 30 عام ما ننساش حاجه. صابها ستفها له غايه، قال لها: يا ودراهم يا ود الحرام كيف ما عقلت عليهم؟ قال له: لا بصح تفاهموا دراهمك دخلوا في الجيب ماشي في la mémoire. خطره واحد راح يخطب، اي بويا العروسه قال له: انت اش تخدم؟ قال له: انا كنت نخدم مع عمي حبس بصح جارنا طبيب. خطره واحد nouveau marié 3 mois برك العرس تاعو، مرته ولات بالحمل، أوه، في الدوار الهضره فلاني البارح تزوج مرته راهي بالحمل، منا دخلوا عليه والديه، قال له: الدوار راك مبهدل منا شايدي الحيه كيف 3 mois قنينه هادي. نرفاوه ركب la piste تاع السبع وصدم عليها، جابها قال له: ايه روح كيف هادي 3 شهور ملي تزوجنا كيف راكي بالحمل؟ قلت له: مالك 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 معقد؟ قلت له: انت وين تديتني؟ قال لها: رانا في 3 mois. قلت له: وانا وين تديتك؟ قال لها: 3 mois. وحنا وين تدينا بعضنا بعض؟ قال لها: 3 mois. قالت له: عد؟ قال لها: ça fait 9 mois. هيا قلت له: مالك الديناصور البرمائي؟ قال لهم: كاش كاع اللي يغلطوا ها صاي سمح. خطره قال لك وحده عروبيه en face ليها كاينه ميغريه جارتها، ودائما الاولاد يلعبوا مع بعضهم بعض toujours كيما هاك. خطره صرات مشاكل، ولد الميغريه ضرب ولد العروبيه بحجره، ايا وتنوض بين الكبار درك من الشعر نسى كحله بالشعر، ايا ولا تقلع عليها هذيك الفرنسيه، قهمتها بالفرنسيه ما فهمتهاش شو دير. هذيك العروبيه تخرج بنتها تقرا السنه الرابعه، هي كي بدات فرنسيه، قولي لها اش قريتي فرنسيه؟ تقول امينه، سلمى، نبيل، ناسم، زيد يا بنت الحرام. سلمى va à l'école. قلت لها ماما، نزيدوها نورة حلوب والبقره؟ قلت لها لا، بزاف عليها، الهي برهوشه. خطرة واحد كسموه المختار مريح مع صاحبه، وهذا المختار محبوب، يموتوا عليه مدامات، شاشرة، شوابين في توزو شيرات. قلت له je pense مختار، non؟ قال واه اختي واه. إيه، راك ça va؟ توحشناك، والله لا توحشناك، ça fait plaisir كي لقيناك. ميرسي اختي، ربي يحفظك، الله يحفظك، صحيتي. راحوا. عاود جاي واحد jeune تاني، ما تقوليش غير مختار. قال له والله لا نيشان. كي راك داير مختار؟ ça va صاحبي؟ غاية خويا، الصحة، la famille كي راهم؟ قال له والله لا غاية خويا، الحمد لله. ايا زادت جات شيبانية. المختار ولدي، كبرت ها؟ قال الله يسلمك الحاجة. ايه، قولوا الناس بكري، قال لك قلب الطاجين على يدو يشبه الحميد. الله يسلمك الحاجة، ربي يخليك، صحيتي. دار صاحبه، قال له راك شايع المختار خويا، انت راك داير جدول الضرب. لا، قال له والله والو، سوى محبة من عند ربي. بصح قال له كيف احترم يبغوا كاع كيما هاك، راك شايع، راه اللي يفوت مختار مختار. قال له انا نوري صاحبي العفسه. قال له كي تشوف شيرات فايتين ولا شوابين، ارواح وراهم وقرص وحده فيهم. ça dépend، كاين اللي تبخس، كاين اللي يبغوك، كاين اللي تولي صاحبهم، انت وزهرك. قال لها هو انني مشوع مع مرتي، jamais بغاتني، غادي نسيالها هي اللي تخرج عليا، انا عندي غير مرتي في الدنيا. راح دخل داره يتختل غير بشوي، صابها تغسل في الماعين، قرصها وتدور فرحانه، قالت تو عدني المختار.